السلام عليكم، مرحبا بكم vlog جديد. ان شاء الله نقدر نصطاد ديال مراكش، انا وعمر واسيا. سلام، vive le Maroc، ديما مغرب. احنا اليوم ان شاء الله باش نسيبورتيو la Côte d'Ivoire. J'espère bien qu'elle va gagner le Moi match. je supporte personne. Je supporte le Maroc. Vive le Maroc. زليجيه زليجيه زليجيه، ها هي شتيها فابور، لقيناهم غير طايحين. علاش كتكذب؟ علاش تكذب؟ اللي زايد خير. عندك 300 درهم، 300 درهم. اسيا، مالكي كتجري؟ ماك عمر كتجري، مالك؟ غنشد الوطني. يا الراس طاح القفص وطار الفرق، واش نشد؟ واش غادي نشد؟ واش نشد؟ واحضر وبعد هو فين نشد؟ باش غادي نشد؟ بنادم خلص ال ticket ديالو تيجري. ديما مغرب. ال ticket عاوتاني ولي اليوم. يلا معايا. وهنايا ما خلاوش اسيا تدخل معنا حيت خاصها تدخل من بلاصة اخرى. حشومة عليك، غير خليني ندخل، الله يعطيك الستر. ما يخليكش هذا، ما يخليكش. عافاك خليني، الله يعطيك الستر، عافاك عافاك. راه لابان غادي تفيكسا. مدام. اشنو هو هذا اسيا؟ شنو هو؟ والمرأة قرا ويني هذا السادس. وكفرة قالت لك بلاتي، كفرة قالت لك بلاتي. وهنايا la Côte d'Ivoire ماركات البيت الاول، وهكا كانت الاجواء ديال الاحتفال. وهنايا la Côte d'Ivoire ماركات البيت الثاني. ولكن كلشي على الشطحه ديالي. افيق افيق، اتواجد معانا، برك على like عشيري. Le troisième, le troisième. وهنا هذا الكاميروني استفز الجماهير المغربية، وهكا كانت النتيجة. هبط دير لنا واحد ال like لتحت يا صديقي العزيز. هذا واحد من الجماهير الايفواريه، عنده واحد الطريقة ديال التشجيع اللي خاصة وفريدة من نوعها. Qu'est-ce que tu penses du match عسيلة؟ Qu'est-ce que tu penses du match؟ Qu'est-ce que tu penses du match عسيلة؟ وهنايا سميت عليه عسيله ولاو كيعطوا عليه بعسيله. وهنايا جيت نشطح مع هذا المشجع الايفواري. ما كتلايكيوش، les likes، les likes، بارطاجيو، لايكيو، لا تخافوا ولا تحزنوا. وحتى لهنا يكون سالا ال vlog ديال اليوم، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.